يعني انت دخلت بمحبة اهل البيت، هذا شيء مميز، انما تجيب وتعلقها بين سنة وشيعة غلط حبيبي. شو تتنقل لك صفقوله علوان طلع زربان. على المهدوي نعلى على لشتك زين، ولعنة الله على كل واحد تاجر باسم الزهرة، يا ناقص يا نذل. ايش قالت الصحابة وايش حكت الصحابة؟ اقتلوا عثمان انقتل عفان انقتل، شو لك بالله جايفة ابن الزربي. ثانيا انت اذا تحكي عن معركة الجمل ترى صارت بالبصرة، وانت من البصرة مع احترام لاهل البصرة، وحكيتها الحقيقة. عندك القطعة وراس المختار الثقفي من اهل البصرة اثنين، مع احترامات لاهل البصرة. اشوف.